اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادة الرحمن الرحیم انی اعہد الیک فی هذه الحياة الدنيا بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني من الشر وتباعدني من الخير وإني لا أثق إلا برحمتك فاجعل رحمتك لي عهدا عندك تؤديه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد